هادو هما ارخص 10 ديال الطوموبيلات citadines اللي يمكن تشري W في المغرب في 2026، وغادي نبداو باغلى وحده فيهم. في المرتبة العاشرة عندنا سيتروين C3، الثمن ديالها كيبدا من 232 الف درهم و900 حتى ل 244 الف درهم و900 على حساب les options اللي اختاريتي. ال consommation ديالها كتكون ما بين 5 حتى ل 6 لتر لكل 100 كيلومتر، وال garantie ديالها كيكون فيها 3 سنين ولا 100 الف كيلومتر. في المرتبة التاسعة عندنا رونو كليو، كيجيو فيها ثلاثة ديال les moteurs مختلفين. moteur essence TCE 100 كيبدا من 223500، moteur dCi 1.5 كيبدا من 228500، وال full hybride كيبدا من 258500. بالنسبة للاستهلاك ديالها ما بين 3.5 لتر حتى ل 5.5 لتر لكل 100 كيلومتر، والضمان حتى هي 3 سنين ولا 100 ألف كيلومتر. في المرتبة الثامنة عندنا تويوتا ياريس hybride، الثمن ديالها 220200 درهم حتى ل 247 ألف درهم. الاستهلاك ديالها من 2.8 لتر حتى 4.3 لتر لكل 100 كيلومتر، الحاجة اللي كتخليها تكون عندها la meilleure consommation urbaine، والضمان ديالها 5 سنين ولا 150 ألف كيلومتر. في المرتبة السابعة عندنا بيجو 208، الثمن كيبدا من 214100 حتى ل 278100 درهم. الاستهلاك ما بين 4.2 لتر حتى ل 5.9 لتر لكل 100 كيلومتر، والضمان 3 سنين ولا 100 ألف كيلومتر. في المرتبة السادسة عندنا أوبل كورسا، الثمن كيبدا من 189 ألف درهم حتى ل 202 ألف درهم، والاستهلاك ديالها من 4.8 لتر حتى ل 5.5 لتر لكل 100 كيلومتر، والضمان ديالها 3 سنين ولا 100 ألف كيلومتر. الكورسا كتبقى هي أرخص سيارة ألمانية يمكن تشريها بهذا الثمن. في المرتبة الخامسة عندنا السيزوكي سويفت، الثمن ديالها 189 ألف درهم، والاستهلاك من 4.4 لتر حتى ل 4.9 لتر لكل 100 كيلومتر، الضمان ديالها 3 سنين extensible 7 سنين. في المرتبة الرابعة عندنا هيونداي i10 والغران i10، الثمن ديالهم بجوج كيبدا من 162900. الغران i10 كتوصل حتى ل 174900، والهيونداي i10 كتوصل حتى ل 183900. بالنسبة للاستهلاك، الغران i10 كتستهلك ما بين 4.9 لتر حتى ل 5.9 لتر لكل 100 كيلومتر، وال i10 كتستهلك ما بين 3.6 لتر حتى ل 5.2 لتر. بالنسبة لل garantie 5 سنين. في المرتبة الثالثة عندنا فيات بوندا، الثمن ديالها 160 ألف درهم حتى ل 190 ألف درهم. الاستهلاك ما بين 4.5 لتر حتى ل 5.3 لتر لكل 100 كيلومتر، والضمان 3 سنين ولا 100 ألف كيلومتر. في المرتبة الثانية عندنا كيا بيكانتو، الثمن ديالها 189900 حتى ل 189900. في الاستهلاك كتستهلك ما بين 5.4 لتر حتى ل 5.8 لتر لكل 100 كيلومتر. في la garantie كيا كتعطي 7 سنين ولا 160 الف كيلومتر، وكتبقى هذه هي احسن garantie كاينه في السوق المغربي. في المرتبة الاولى عندنا محبوبه الجماهير الداسيا سانديرو، الثمن ديالها كيبدا من 132 الف درهم حتى ل 165 الف درهم، وبالنسبة للاستهلاك فكتستهلك ما بين 5 حتى ل 6 لتر لكل 100 كيلومتر، والضمان ديالها كيف ما اغلبية ديال الشركات 3 سنين ولا 100 الف كيلومتر.